وعلي واحد مرات يشتهي محنة قبل، شلون كانت الوادم كلها تقعد على صينية، ناس تطب على ناس، محنة قطع ماكو. هسه كلش فرد نوب صارت الوادم خربت، لا محنة لا مواصل لا صلة أرحام، كلش كلش خربت الدنيا. الفلوس تغير، ما ادري الوقت يغير، وقت ما يرهم لدوم، وقت بيرخصوا الاصفر واشتروا المدري شنهي، وحتى موش اسمه حديد ولا فضة ولا نحاس، وهذا كله وما دروا. كرهت هاي الدنيا من صار السلام، تقل اخويا شلونك يقول لك هلا.